السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أبطالنا أبطال صف ثالث مدارس المشكاة الأهلية، إدارة الإشراف والتدريب، الصفوف الأولية، المادة لغتي، الصف الثالث، الدرس نشيد أمام البحر، ومعكم معلمكم محمد علي. نبدأ أبنائي بالتعلم القبلي. أستمع وأضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة. يقع البحر الأحمر غرب المملكة العربية السعودية أم شمال المملكة العربية السعودية؟ الإجابة الصحيحة أحسنتم، غرب المملكة العربية السعودية. السؤال الثاني: يقع الخليج العربي جنوب المملكة العربية السعودية أم شرق المملكة العربية السعودية؟ أحسنت يا بطل، شرق المملكة العربية السعودية. والآن يا أبنائي ننتقل إلى النشيد. عندنا اليوم نشيد جميل اسمه أمام البحر. جميعا افتحوا صفحة 154 لتتابعوا معي قراءة هذا النشيد الجميل، ولنستمع إليه الآن. تمتد حتى الأفق البعيد. أتسمع صوت أمواجه؟ أجل، وكأنها تحكي قصته العجيبة. انظر إلى ذلك الصبي الواقف أمامه، كأنه يتحدث إليه. إنه يسأله عن أسراره، والبحر يجيبه. أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس فارتجفا. سؤال عابر ثار بنفس الطفل فاحتارا، يرى بحرا ولا يدري له معنى ولا هدفا. أمام البحر قد وقفا، أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. يحار القلب والفكر، فمن سواك يا بحر. يحار القلب والفكر، فمن سواك يا بحر. جلال روعة سر تحير قلب من وصفا. أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم، وحين الطفل أحرجه أزاح الصمت واعترفا. أمام البحر قد وقفا، أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، حين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي. وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي، وسل موجي تجد قلبي بحب الله قد هتفا. أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. إله الكون سواني ومن يراك يراني، تبسم بعدها الطفل وحيا البحر وانصرفا. أمام البحر قد وقفا، أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بل له أحس البرد فارتجفا. أمام البحر قد وقفا صبي يجمع الصدفا. إلى هنا يا أبنائي قد استمعنا
إلى النشيد الجميل، نشيد أمام البحر. والآن أبنائي ننظر إلى النشيد جيدا. أمام البحر قد وقف صبي يجمع الصدف، وحين الموج بلله أحس البرد فارتجف. سؤال عابر ثار بنفس الطفل فاحتار، يحار القلب والفكر فمن سواك يا بحر. جلال روعة سر تحير قلب من وصف، وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم. وحين الطفل أخرجه أزاح الصمت واعترف، وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي، وسل موجي تجد قلبي بحب الله قد هتف. إله الكون سواني ومن يرعاك يرعاني. تبسم بعدها الطفل وحي البحر وانصرف. دعونا أبنائي ننظر إلى بعض معاني المفردات. فارتجف أي فارتعش. سؤال عابر ثار، ثار أي خطر وظهر. كلمة فاحتار بنفس الطفل، فاحتار أي تحير. وكلمة احتار أي تردد. كلمة أزاح، أزاح أي أزال. هتف، هتف أي دعا ونادى. والآن أبنائي ننظر إلى شرح هذا النشيد الجميل. وقف صبي على شاطئ البحر ليجمع الصدف الجميلة، فبلله الموج فارتعش وسأل نفسه من الذي سوى البحر بكل هذه العظمة والروعة. فتبسم البحر للصبي حينما أحرجه وتوقف عن صمته، واعترف للصبي بأن خالقه هو الله تبارك وتعالى الذي خلق كل شيء. فابتسم الطفل وألقى التحية على البحر وانصرف. الآن يا أبنائي بعدما انتهينا من شرح نشيدنا الجميل، جاء موعد الواجب المنزلي. الواجب المنزلي هو حفظ ونسخ هذا النشيد، نشيد أمام البحر أبطال، نسخه بخط جميل ومراعيا القواعد فيها، ثم إرسالها إلى معلمك على المجموعة الخاصة. وفي النهاية أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا.